السلام عليكم. بما انه الموسم ديال السفرجل، نشارك معك طريقتي في كيفاش كنعسل السفرجل. هنايا كنغسلو مزيان، كنحيد له داك، من بعد كنقطعو هكا، نشرطو شوية على حسب باش يدخل له الطياب وتتعسال، كيجي هكايا. من بعد ما كنقيه كامل، طريقه سهله، راه كل واحد يعرفها. هاد البصيله كنديرها حتى هي تتجي معسله، كتجي رائعه. هنا درت واحد شوية الملحه، شوية الزيت، سلقته. من بعد ما تسلق تيبقى واحد شوية ديال الماء، زدت عليه جوج معالق ديال القرفه مع واحد الكاس ديال سنيده، كنخليه حتى تيتعسل مزيان. الصراحة كيجي رائع، وحتى ديك البصيله اللي زدتها كتجي معسله ما شاء الله. ومن بعد تقدري تخضري به اي حاجة، مع اللحم، مع تحطيه في طبيصلات هكا. ومع السلامه.